Kennel cough أو infectious tracheobronchitis هو مرض تنفسي معدي جدا يصيب الكلاب خاصة في الأماكن المزدحمة مثل مراكز التدريب والملاجئ. ينتقل عبر الرذاذ التنفسي أو ملامسة الأسطح الملوثة. المسببات تشمل بورداتيلا برونكيسيبتيكا، كاناين بارا إنفلونزا فيروس، وأحياناً كاناين أدينوفيروس تايب 2. بمجرد دخول الميكروب من الأنف أو الفم يلتصق بالغشاء المخاطي للقصبة الهوائية والشعب الهوائية. يبدأ الفيروس بإضعاف الأهداب المسؤولة عن طرد الجزيئات الضارة، مما يهيئ البيئة لتكاثر البكتيريا. يؤدي ذلك إلى التهابات في الجهاز التنفسي العلوي، مع استمرار الكائنات الدقيقة في مهاجمة الخلايا المخاطية. الأعضاء المصابة تشمل تراكيا، القصبة الهوائية، برونكي، الشعب الهوائية، في الحالات الشديدة الرئة، برونكوبنيومونيا. الأعراض السريرية: كف جاف متقطع صوته يشبه الزمور، جاجينج أو ترجيع رغوي بعد الكحة، إفرازات أنفية في بعض الحالات. طبيعة الحيوان: طبيعية غالباً في الحالات البسيطة. في الحالات المتقدمة فيفر، ليثرجي، أنوركسيا، ديسبنيا. الآفات بعد الوفاة: احمرار واضح في الغشاء المخاطي للقصبة الهوائية، وجود إفرازات مخاطية أو صديدية، تآكل أو تنقير في الغشاء المبطن للتراكية. في الحالات المتقدمة كونسوليديشن في الرئة. العلاج: مضادات حيوية مثل دوكسيسايكلين، كلافاموكس، انروفلوكساسين. مضاد سعال مثل بوتورفانول. مضادات التهابات غير ستيرويدية مثل ميلوكسيكام أو كاربروفان. بيئة رطبة، عزل الحيوان، دعم المناعة. الوقاية: تطعيم أنفي أو حقني مثل نوبيفا كيسي، برونكيشيلد. تقليل التعرض للزحام والكلاب غير المطعمة. النظافة الشخصية وتعقيم الأدوات. أهمية المرض: معدل انتشار عال جدا، يسبب خسائر اقتصادية في المزارع والملاجئ ومراكز التدريب. يتطلب تدخل بيطري مبكر لتقليل المضاعفات. نادراً ما يكون مميتاً، لكن قد يهدد حياة الجراء أو الكلاب الضعيفة مناعياً.